السلام عليكم مشاهدينا الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى كلكم تكونوا بخير على خير. فيديو جديد ونهار جديد، جيت نشارك معكم فيديو ديال اليوم بالمسمن وملاوي. فيديو درت لكم هذا الفيديو الصراحة مرون. ما تبخلوش ليا باللايكات ديالكم وبالتعاليق ديالكم، فضلا وليس امرا منكم. جيت نشارك معكم واحد الطريقة ديال الملاوي السهله، راه فيه دير معكم احسن طريقه واحسن ملاوي اللي ما يطيحوش لكم على البال. الصراحة نتمنى تجربوهم، راه كاينين في القناه، ولكن درت معكم الطريقة اللي ساهله ديال الزربه اللي ما كتعطلش، وجيت نشاركها معكم. وواحد الطريقة شفتها في الفيسبوك ديال هذيك المسمنه اللي كتكون طايبه وكديري وحده في وحده. الصراحة ما طريقه ما فيهاش شي حاجه، وقلت غنجربها ونقولها للمشاهدين، الناس اللي كيبقاو يكذبوا عليكم وكيقولوا لكم الطريقة راه كتنجح. لا، جيت شاركت معكم الطريقة ديالي اللي صحيحه هي هذه. صراحة كيجيو الملاوي ديالها خطيرين وزوينين، ونتمنى تشوفوا الطريقة باش كنصايبهم. انا الصراحة بديت الفيديو معكم. العجينة راه كلشي كيعرفوا يعجنوا المسمن، كديري فيه شوية ديال الملحة وشوية معلقه ديال السنيده، اللي ما بغاش حلاوة ما يديرهاش. انا درت هنا بالقمح force، درت هنا الزبده، درت النص ديال الزبدة اللذة وشوية ديال الزيت، خدوبت الزبدة زدت عليه الزيت، ودرت هنايا خمارة في spécial. وباش غادا نرش هذوك المسمنات هادو، درتهم رغيفات ودرت منهم ملاوي ديال الزربه. صراحة طريقه ساهله، نتمنى تعجبكم ويكون الفيديو خفيف على القلوب ديالكم وساهل، حيت كاينين شي طريقات ولاو كيديروهم في الفيسبوك كتفاجئي. والله الا جربت هذيك الطريقة ديال كتكون مسمنه طايبه وكديرها في هذيك الخضرة ترجع طيبيها، راه ما مسمنه ما حتى شي حاجة. الصراحة هذه هي الطريقة الصحيحة. الطريقة هنا صافي كنشد مسمنه كندهن بالزبده والزيت وكنقرصها مزيان، كتشوفوا كنرش بهذيك spécial والخميره اللي درت فيه الفينو، وكنشد مسمنه كنقرصها وكنديرها مربع صافي مزيان وكنخليها. هاد الطريقة كتشوفوا في الطريقة ساهله، ما فيها لا تماره لا حتى شي حاجة، ما فيها لا تعب لا والو. مازال الملاوي كياخذوا لكم الوقت. صافي هنا بالزربه كنحط هنا هذه ترتاح، كنجيب واحدة اخرى عاوتاني كنقرصها. طريقه بسيطة ما فيهمش الخدمة، ما فيهمش التماره. هذوك الطريقات اللي كيوريو واحد الطريقات لا علاقة. الصراحة هذوك الطريقات اللي كيولاو كيبينوهم لكم ما طريقات ما حتى شي حاجة. الطريقة السهلة والطريقة الاصلية هي هذه ديال مسمنات مربعين، هي هذه الطريقة الصحيحة ديالهم اللي كنا كنديرو. بغيتو ديروا وحده في وحده كتجي حتى هي زوينة، ولكن ديري هذيك بحال هذيك دابا اللي خليتها كترتاح، كتقرصي هذه وكديريها وسط منها وكتعاودي ديريها كطيب كتجي مورقه. انا بغيتهم صغار ما بغيتهمش كبار، ملي كنكون مزروبه كنديرهم وليداتي كبار، كيجيو ساهلين وكيجيو كلهم محلولين. حتى الطريقة كيجيو ساهلين وكيجيو محلولين. شوفوا هنا راه كنرش السميده وكنزيد كنتنيها وكنديرها مربعه، الطريقة الاصلية ديالنا وديال والدينا اللي ورونا. خير من الطريقات اللي ولاو كل وحده كتختار هذيك الطريقة حتى كلشي ولا باسل. صافي هنا غنستمر نقرصهم كاملين هكا. صراحة جاو واحد المسمنات زوينين، درت بهم كسكروط ولادي. هنا راه حتى طيبت كسكسو وتغدينا بكسكسو وغسلت المواعن وجلست شوية خيطت واحد البياسه، وقلت علاش ما نوضش ندير وليداتي، حيت انا ما عنديش ديك الفكرة ديال الزنقة، نشري شي حاجة من الزنقة ما كتعجبنيش ماكله الزنقة اي حاجة. وحتى كيجي عندي الضيف ونوض نطيب واخا غير خمسة المسمنات ونحطهم، حسن ما نمشي نشريهم من الزنقة حالتهم. كل حاجة كطيبيها في يدك وتكون نقية، ماشي هي حاجة ديال الزنقة. شوفوا هنا راه كنطلقها كتولي رقيقه تتبان لك رخامه. مازال هذا راه دايرة فيه القمح، ملي كتكوني دايرة فيه spécial force راه كيرقاق لك اكثر من هكا. صافي كنزيد الرش بحال هكا وكنتنيها مربعه. صافي انتو الطريقة كتبان لكم بسيطة، ما فيها لا تعب لا حتى شي حاجة. نتمنى ما تبخلوش ليا باللايكات ديالكم، الله يجازيكم بالخير. علاش كنشوف انا شي فيديوهات ما فيهمش شي حاجة اللي مهمة وشي حاجة اللي تستافدي منها وطالعين وكيبقى فينا الحال هكا. الصراحة الله يجازيكم بالخير. الانسان مادام كيدير هاد القناة راه محتاج ليها ومحتاج لوليداتو ويتعاون بيها وكلشي. صافي هنا الخوت هزيت الاولى اللي ارتاحت وبديت كنقرص فيها ودرت المقله. انا درت المقله كتسخن، راه المقله سخنات. صافي وغنقرص المسمنه الاولى، ديما نبدا بالاولى اللي قرصتها. صافي هنا شوف ساهلين، ما فيهم لا تماره حتى شي حاجة، وكيجيو محلولين. شوف تقرصيها، المهم ما ترقيهاش بزاف. شوف هاي طابت. شتو اللوين جا لوين زوين الصراحة، ما فيهاش زعما شي تعب. دغيا توجدي لوليداتك ال goûter وماكله ديال الدار سخونة وكتعرفي شنو فيها. هنا راه مازال كنقرص، سمحوا لي اللي طولت عليكم الفيديو. مازال كنقرص هنايا، كندير مسمنات ودرت منهم، حيدت منهم حتى شي ملاوي باش يجوا زوينين. درت شوية ملوي وشوية رغيف، حيت انا الصراحة من المفضلين ديال الملاوي. الرغيف كنديرو لولادي ولكن ما كيعجبنيش، ما عرفتش علاش، واش اكثرية بحالي ولا غير انا. شوفوا هاد الطريقة ديال الملويه حتى هي درتها بحال الشكل ديال الرغيفه. شوفوا الطريقة، كنقرصها وكنبدا نلوي، ولكن ما تزيروش، بحال شكل الطريقة ديال الرغيفه. كطويها حتى هي بحال الشكل الرغيفه وكترقي، تبقاي غدا وكتقرصي وكتلوي. شوف هانتوما صافي، غنخليها حتى ترتاح ونقرصها. كيجيو تما هكا الطريقة، تما كيجيو محلولين. هانتوما غتشوفوهم في الفيديو راه غيعجبوكم. هادشي انا غندير معكم واحدة اخرى عاوتاني نفس الطريقة ديال رشتوني. انا راه كنزرب، علاش؟ حيت عندي بنتي غتخرج ليا مع ديك 6:30، خاصني نطيبهم بالزربه باش نمشي نجيبها. هنا درت فيهم ساعة بالزربه، عجنتهم وطيبتهم ساهلين ما فيهمش تماره. الطريقة اللي عطيتكم ساهله، حتى يقول لك تيجي عندك الضيف وتعجنيهم بالزربه وطيبي واحد 5 المليويات ولا 6 وساهلين. صافي الطريقة ساهله، ساهل الانسان يبقى يشري في داكشي ديال الزنقة ما كتعرفي شنو فيه. ها انتو شوفوا اخوتي، شوفوا الطريقة شو. ولكن الصراحة الخوت جاو غزالين، جاو شي حاجة اللي طوب، شي حاجة اللي واعرة. صافي كتلويها. ها انتو هما الرغيفات، هما شوفوا تبارك الله شحال خرجت، سمعوا جاو محلولين، غير جربوهم راه كيجيو زوينين. هانتو شحال طيبت تبارك الله. وحتى الملاوي تما غتشوفوهم كيجاو جاو فنين. ها انتو شوفوا تبارك الله، شوفوا كيجاو، شفتوا المليويات والله القسم الا كيجيو واعرين طوب. هذيك الطريقة صافي، وديريهم في الفريغو وقت اللي بغيتي جبدي وسخني. شوفوا حتى اللوين ديالهم تبارك الله جا شي حاجة اللي طوب وزوينه وديال تحمير الوجه. نتمنى خوتي ما تبخلوش عليا باللايكات وبالتعاليق، الله يحفظكم وشكرا لكم، والله يسهل عليكم كاملين ويعطيكم باش ما تمنيتو في خاطركم، وما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم. السلام عليكم، فيديو واحد اخر جديد ان شاء الله.